نبداو بالتمرين الاول اللي هو انك تمدلو n وهو يجمع لك الاعداد من 1 حتى ال n. نديرو مثال، تمدلو مثلا 5 يجمع لك 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5، okay، ويقول لك بلي the sum is 15. باه نحل تمرين كيما هكذا غالبا واش ندير؟ ندير déclare ال integer واحد اخر اللي نسميه غالبا sum، نلم فيه المجموع نتاعي. Okay، نبدا له اول حاجه ب zéro، ندير له ال initialization ب zéro، okay، ومن بعد نبدا نجمع فيه واحد بواحد، يعني واحد كي نجمعو للسام تاعي يولي واحد، وبعد نزيد له زوج يولي ثلاثة، ومن بعد نزيد له ثلاثة يولي 6، 4 10، ونزيد له 5 يولي 15. Okay، تسمى يعني كيفاش نكتبها as program؟ واش ندير؟ ندير déclare لل sum تاعي، ومن بعد ندير sum equal to sum plus i. ال i تاعي منين يتبدل؟ من 1 حتى ل5. Okay، مادام انا عندي حاجه كيما هكذا ندخلو داخل loop اللي تمشي لي ال i تاعي من 1 حتى الاصغر او يساوي ال n تاعي اللي هو 5 في الحاله ولا في المثال هذا. اذا درت build and run للبرنامج تاعي، bien sûr اذا عطيته مثلا 5 واش راح يدير؟ راح يعطيني باللي الناتج هو 15 ولا the sum is 15. الطريقه هذه ما تصلحش غير في السم، ممكن تصلح حتى في ال product. مثال، كون حاب نحسب انا ال product تاع n ولا ال factorial تاع ال n اللي هو 1 في 2 في 3 في 4 حتى ال n. Okay، واش ندير؟ ندير نفس الشيء لهنا. في الحالة هذه نديكلاري ال variable تاعي، واش نديكلاريه؟ بدل ما نديكلاريه sum ولا بدل ما نسميه sum نسميه fac. Okay، اللي راح نسميه ال factorial اللي نلم فيه ال product. Okay، بصح انا واش نهي؟ نبداه بالواحد. علاش ما نبداهش بال zéro؟ لانه ال zéro في 1 في 2 في 3 ديما يعطيني zéro، تسمى راح نبداه بالواحد. Okay، ومن بعد شنو اللي ندير؟ بدل ما ندير مثلا sum is equal to sum plus i، ندير fac is equal to fac plus ولا times i. Okay، وال i bien sûr راح يتبدل لي من 1 2 3 حتى ال n تاعي. كنا نحب نشوف البرنامج تاعي كيفاش يمشي خلف الكواليس كيما نقولوا حنا، هو راح يديكلاري ال fac تاعك 1، okay، وال i تاعك راح يكون 1 2 3 4 5. Okay، ومن بعد يدير نفس الشيء، 1 يضربه في 1، يضربه في 2، في 3، and so on حتى يلحق ل120. إذا درت build and run للبرنامج تاعك راح يقول لك enter an integer. إذا عطيته 5 مثال يقول لك the factorial is 120، تسمى يعطيك ال factorial تاعك شحال يساوي. نجربو مثال واحد اخر، لاني حاب نجمع ال n pi square اللي هو 6 times ما بين قوسين 1 plus 1 over 2 square and so on plus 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 ال sum اللي راكم تشوفوا فيه هنا. Okay، انا باه نحل هذا المشكل ندير نفس الفكره. واش راح ندير؟ راح ندير déclare ال sum اللي نجمع فيه هذا السم تاعي. Okay، غالبا هذه هي الفكره، ونحطو اول حاجه نحطو 0. لهنا الصفر راني درتو 0.000. علاش؟ لانه راح يكون double، لاني راح نجمع اعداد فيهم الفاصله، تسمى ما تصلحش انك ديرو integer. غالبا في الحاله هذه راح ندير for loop اللي راح ال i تاعي راح يدي لي 1 2 3 4 and so on، صح. Okay، في الحاله هذه انا كي نجمع راح نجمع في ال début 1، 1 ما يديرليش مشكل. Okay، بصح المشكل في 2، est-ce que راح نجمع على 2؟ لا لا، راح نجمع 1/2 مربع. Okay، ونزيدو في ال sum and so on، 1/3 مربع and so on. Okay، ونكمل حتى ل5 كما راكم تلاحظوا هنا. هذه كيفاش نديرها؟ كالعادة نبدا البرنامج تاعي اني ندير déclare لل n تاعي ونقراه من عند ال user، ومن بعد ندير واش راح ندير؟ ندير déclare لل sum تاعي اللي نحط فيه zéro. Okay، ومن بعد ندير ال i تاعي من 1 حتى الواش؟ حتى ال n، i اصغر او يساوي من ال n. Okay، وديما راح يزيد بالواحد. بعد ندير sum equal to sum plus 1 over i square اللي هي i times i. Bien sûr من بعد كي نحب نكتبو 6 times sum. علاش؟ Parce que لانه la somme تاعي راهو ولا ال pi square تاعي راهو 6 مضروب في السم تاعي. الحاجه هنا كي ندير build and run واش يصرى؟ راح نلقى بلي pi square is equal to 6، وهذه normalement غلطه. المشكل هنا واش صرا في رايكم نتوما؟ هنا كي يكون ال i يساوي 1 راح يتجمعوا عادي، بصح لهنا في 1 على i square هذيك وشني هي؟ مادام انا عندي 1 راهو integer. واللي تحته ثاني integer. قلت لكم كي يقسم integer على integer ديما يمدوا integer، اللي في الحالة هذه كون تقسم 1 على 4 ولا 1 على 9 ولا 1 على 16، واش راح يصرى؟ في الحالة هذه ما يساويش الزر، ما يساويش صفر فاصل هذيك الفاصلة. لهنا في الحالة هذه راح يساوي لك ال zéro. علاش؟ parce que واحد تقسيم مثلا ربعة، لأنك الحاصل ولا الناتج تاع ال integer تاعك هو ال zéro، ماهوش بالفاصلة. لذلك هو يجمع غير الواحد ومن بعد الباقي كامل يديهم zéro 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 zéro. تسمى في الحالة هذه ال somme تاعك راح يولي لك واحد، وكي تضربو في 6 تلقى 6.000. OK، كما قلت لكم من قبل، حاول تشوف الدرس الاول. خلص. لهنا في الحالة هذه ما نديرش واحد تقسيم i square. واش ندير؟ لازم هذه نقلبها float ولا نقلبها double. OK، واش ندير في الحالة هذه؟ نديرها 1.0 ونقسمها على i times i. OK، في الحالة هذه 1.0 هذاك يقلبها float ويقسمها على i times i. OK، في الحالة هذه إذا درت build and run، bien sûr النتيجة راح تكون لك صحيحة، ويقول لك pi square is equal 9.869004. OK، لي هذه في الحالة هذه راهي نتيجة صحيحة 100%. نزيدو نشوفو آخر sum، اللي هو عندنا pi equal to 4 times 1 minus 1 over 3 plus 1 over 5 and so on. OK، في الحالة هذه انا حاب ندير ال sum. OK، كالعادة نبدا ديما نبدا ال sum تاعي اني نديكلاريه ونديرو هو 0.000، لاني راح نجمع كسور. OK، ومن بعد نبدا ال i تاعي يتبدل لي، مثلا نبداه، قادر نبداه من الواحد حتى لخمسة، بصح انا في الحالة دي حاب نبداه من ال zéro، بصح حتى تقدر تبدلو من الواحد لخمسة. هذه نخليها لكم نتوما كيفاش تلقاوها. OK، انا نحاول نشوف انا ال destination تاعي، انا ال i تاعي يتبدل لي من الصفر لخمسة، صح؟ OK، بصح انا واش حاب ندير؟ حاب ال map تاعي. علاش؟ parce que انا عندي 1 على 1، من بعد 1 على 3، 1 على 5، 1 على 7 and so on. يعني لازم لي somehow ال zéro يولي واحد، الواحد يولي ثلاثة، زوج يولي خمسة and so on، حتى الخمسة يولي لي 11. OK، كيفاش نديرها هذه؟ فرض هذا على ال right هذا راهو i. OK، واش لازم يكون ال destination تاعي؟ OK، الى راك تلاحظ بلي ال i يزيد بالواحد، OK، بصح ال destination راهي تزيد بزوج. تسمى واش لازم يكون في الحالة هذه؟ إذا كان مثلا ال i تاعك يزيد بالواحد وش راك حاب تديه يزيد بزوج، ديما ديرو 2 times i، يعني راهو يزيد double تاع ال i. OK، plus something، يعني plus حاجة. الحاجة هذه كيفاش ديرها؟ كيفاش تلقاها exact؟ حاول تجرب. par exemple كي نجرب انا بال zéro، 2 i هو ال zéro، صح، بصح انا راح نلقاه واحد، تسمى باينه بلي نزيد واحد. اذا جربت الاخرين كامل راح تصلح، parce que علاش؟ زوج في الواحد زايد واحد هي ثلاثة، زوج في الزوج اللي هي ربعة زايد واحد اللي هي خمسة and so on. إذا راكم تلاحظوا راح تلقاو بلي راهي صحيحة. تسمى يعني ال i كي يتبدل تاعي من ال zéro حتى الخمسة، ال destination تاعي ولا 2 i plus 1 واش راح تبدل؟ راح تبدل من الواحد حتى ل 11. هنا نبدا نجمع. تسمى هنا ال zéro واش راح يولي لي؟ راح يولي لي كيما درناه هو 2 times 0 plus 1، اللي هو 1 على 2 في ال zéro plus واحد، اللي هو 1 على 1، كيما راني نشوفها، بصح بال plus ونجمع. OK، نفس الشيء بالنسبة للاثنين. اثنين هي واحد ولا ناقص 1 على 3، هي 1 على 2 في الواحد زائد واحد تساوي 1 على 3، بصح واش ندير؟ الإشارة تاعها بالناقص ونجمع and so on. OK، نفس الشيء بالنسبة لاثنين، ثلاثة، ربعة و même حتى الخمسة. هنا لازمني نحوس على الإشارة تاعي، يعني أنا كي نجمع أنا واحد، يعني ال map أنا ال i كي يدي zéro، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، باينة بلي ال map تاعها هي 1 على 2 i plus one. OK، بصح أنا واش هي؟ هذه ما تكفينيش، أنا لازم لي الإشارة ثاني، صح ولا لا؟ لا، أنا نلاحظ كي يكون ال zéro الإشارة تاعي موجبة، كي يكون الواحد الإشارة سالبة، اثنين موجبة and so on. واش تقدروا تعطيوني أنا فكرة أنه العلاقة ما بين ال i وما بين الإشارة؟ تخمام خفيف يقدر يقول لك باللي الإشارة تكون موجبة إذا كان ال i زوجي، وتكون سالبة إذا كان ال i فردي. خلاص، normalement هكذا انا حلينا المشكل تاعنا. كالعادة نبدا البرنامج تاعي انا ب n، ندير déclare لل n تاعي ونقراه من عند ال user، ندير ال sum تاعي equal to zéro ثاني كيف كيف، ومن بعد نبدا ال i تاعي من ال zéro حتى لل n تاعي. OK، اصغر او يساوي ال n، ومن بعد بين ال update راح يبدا بالواحد. فاهمين؟ لهنا انا كي ندير ال sum ما نجمعش direct. OK، لاني عندي زوج حالات، اني نجمع. كي يكون ال i زوجي ونطرح كي يكون ال i فردي. Bien sûr ندير if اذا كان i زوجي اجمع لي sum plus equal to sum plus 1.0 على 2 2 i plus 1 كيما مالفين نديرو عادي. هنا درت 1.0 باه نقلبو float. Be very careful هنا parce que الا درت واحد او ما يوليش السم تاعك راح يولي غلط. Okay، اذا كان ال i تاعي فردي تسمى في الحاله هذه واش ندير؟ ندير السم تاعي equal to the sum minus 1.0 divide by 2 times i plus 1 كيما مالفين نديرو عادي. Okay، اذا درت build انا عند البرنامج هذه، donc normalement راح نلقاه صحيح 100%. هنا المشكل تاع السم ولا ال product، كي يقول لك اجمع لي حاجه ولا ضرب لي حاجه، normalement ما يكونش عندك مشكل فيهم، تكون مفهومه ان شاء الله. الحلول راح تلقاوهم below in description. ان شاء الله نتلاقاو المره الجايه، راح نديرو تمارينات واحدين اخرين في ال loop كالعاده اللي هي ال for، ومن بعد موراها ان شاء الله نبداو درس جديد اللي هو الدرس تاع do while وال while.